السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي ندير لكم فيديو، وهو يعني تفاعل وليد الركراكي مع فوزي لقجع، مع اللاعبين اللي كانوا فماك، مع staff technique تاع المنتخب الاول الاسود الاطلس، كيف تفاعلوا مع ضربات الجزاء في بعض الاحيان في المباراة وفي ضربات الجزاء، وخاصة يعني وين لقجع، يعني وين فوزي لقجع هذا اللي رفع من مستوى كره القدم المغربية وردها مع الكبار. وفانيك على وليد الركراكي، يعني كيفاش ولا مباراة ضيعها. حنايا لعبنا كاس العرب ولا مباراة حضرها، لعبنا نهائي كاس افريقيا تاع الشرق ما حضرهاش، يعني ال U17 الركراكي حضر هو ولا مباراة فانيك. شو كيفاش mais قلنا قال لك لا وراح الحج، على بالنا لا هو كيما هكا. هذا المشرف تاعكم، هذا جون كلود فون دام هذا تاعكم، نستعرب به، خاطش علاه المرخص بزاف. كو كاين راجل، يعني كو كاين راجل، هما علاه يحاربوا في الراجل، علاه يحاربوا في الحاج محمد راوراوه، دايرين خانزه تعاير في الحاج، دايرين خانزه تعاير في الحاج، هيا علاه يحاربوا فيه. هما خازنين كالنساء ودايرين امراة، يعني ماشي امراة، خانزه تعاير في الرجالة، دايرين خانزه تعاير في الرجالة. بالامس تعاير في السلطات العليا الجزائرية، تعاير في هذا، تعاير في الرئيس الجمهورية، تعاير في الجيش، تعاير ماشي مخليها كاع، تعايرت حتى حنا اللي روحنا فوطينا، حنا اللي روحنا فوطينا وتعاير فينا، تعاير حتى في الشعب اللي فوطا، ولا تقول لهم بوصبع، ولا تقول لهم منا، وتعاير يعني حتى الناس. نهار اللي جبنا كاس افريقيا، نهار اللي جبنا كاس افريقيا وقعدت تعاير في الشعب اللي خرج يحتفل. ايا واليوم بتولي لي وطنية، قاعدة زعما تعاير في المغاربة باش تولي وطنية. راهي تربحي، روحي الرجالة كي تخدم. تفرجوا معنا ومن بعد نعاودوا نولوا. هذيك الرجالة، هذيك الرجالة ضربات جزاء، هذيك الرجالة ضربات جزاء، هاك الرجال هذيك. كون كان عارف بلي partie مبيوعة ولا partie قاضية يدير كيما هاك، ما يديرش هاك. هاني قالك مع وليد الركراكي، مع اللاعبين، هاني قالك، هاني قالك، هاني قالك الرجال هذيك. هذا ولد بركان، هذا ولد بركان ومغربي فانيك، يبغي بلاده، الناس تبغي بلادها، ماشي رئيس اتحادية دايرين له مراة قاعدة تعاير فيه في المنصة الشرفيه وفرحان يقول لك شو قصفاته، هذه قصفاته. هذيك هذيك هاك الرجال هذيك، الناس اللي تبغي بلادها خويا، الناس اللي تبغي بلادها هذو يبغوا يرفدوا الراية عاليا. حنا لهنا يدير لك تبغي العلام، يعطيك العلام هو يدي الشكاره تاع الدراهم. مدرب مليا يتفرج هذيك، مدرب وليد الركراكي كي يتفرج هذيك. حنايا لهنا النهائي ما يحضر له شيء. هذيك هذيك الفيستا قاسلها والديها. الرجال هذيك هذه في البارتية، هذه في البارتية تباع كيشوف البارتية هذيك. هذيك والد الركراكي مليح، هذيك والد الركراكي، هذيك والد الركراكي راك تشوف فيه، راك تشوف والد الركراكي. حنايا شا تهدر وش تخلي première classe. يقولوا ما نتفرجش نهائيا، خاطيني. لعبنا نهائي كاس العرب وما تفرجناهاش. غير الرجال هذيك، هذو هو الشعب تاعهم يفتخر بهم خويا. هذا هو الشعب تاعهم يفتخر بهم، هذا هو الناس تفتخر بهم خويا. كما قالوا بالشيخ الله يجعل يعطي ربي يعطينا واحد بحاله. يعني بعد الحاج محمد روراوة لم نشاهد هذه الاوضاع. قال لك شتا دار، قال لك شتا دار. هالك الرجالة، انا ليه شاكر اخويا، انا ليه شاكر. هالك الرقراقي مع المساعد تاعو كلش. هالك الرجال، هالك les pénaltys يا بويا. ايوا بصحتكم. واو هالك حنا لون شفتو كيفاش ناس كيفاش كيما نقول لك ردة فعل. يعني هذو هما، هذه هي خويا، هذه هي الناس، هذو هما، هذه هي الحب، يعني الفوز، يعني السنا. كاين اللي في موتو يبغي السنا، في موتو يقول لولادو، يقول لهم عشتو غير برقوق، عشتي البرقوق، قيس لهم البرقوق في الطريق خليهم ياكلوا كيما هكا، عشتي البرقوق، يقول له تبرك بالك هو ميت ويبغي السنا. هذا الخدع يبغي السنا، يعني يبغي السنا. كاين رجال يبغوا السنا كيما السيد الحاج محمد روراوة، كيما تاع السنغال، كيما تاع تونس، كيما تاع مصر، كيما تاع نيجيريا، كيما يبغوا السنا، يبغوا بلادهم. هذو تاع موريتانيا، راه تاع النيجر. النيجر وصل demi-finale، النيجر وصل، قلت لك demi-finale، يعني دار لي عليه النيجر. وين راه يخدم الناس اللي تخدم، غينيا الناس اللي تخدم. انت جاي تقصروا الغاشي، جاي تقصروا الغاشي، mais تهضر معاك يقول لك انت تكره l'équipe nationale. واه واه نكره l'équipe nationale، واه نكره l'équipe. خايفين على المشرف تاعكم، خاطر انتم تهضروا الباطل، انتم تتكلموا الباطل. علاش؟ باش تسترزقوا في الباطل. روحوا شوفوا زرواطي، شوفوا زرواطي جوجل، numéro un تاع جوجل، monsieur جوجل يعرف زرواطي. شوفوا شنو غادي يديروا ال partie تاع زرواطي. الرجالة تجيب في الصح لبلادها، وانتوما اقعدوا تتبعوا في، اقعدوا équipe مدرسه مخيرة في الجزائر، هي تشري les matchs باش ما تطيحش. مدرسه مخيرة في الجزائر تشري les matchs باش ما تطيحش. هذه هي خويا، هذه هي مدرسه مخيرة في الجزائر اللي تكون، قال لك يكونوا يشروا les matchs. هذه هي، هذه اللي رانا داخلين لها دروك. قولوا المشرف قال لهم المطحنه هي مخيرة تشري في les matchs. حتى انت ودخلت في امور لا تعنيك. روح جبت 5 من الياسمه باش يحبسوا ال partie. روح سقسوا مدور، روح سقسوا مدور كي على باله. الرجالة الاعلام لازم يطلع، الاعلام لازم يطلع. نتوما راكم تخدموا في مشروع يعني تاع ابناء فرنسا اللي جابوه للجزائر. شتا ولا المشروع؟ على بالكم مشروع شتا ولا؟ مشروع ايذاء الشعب الجزائري بكره القدم. خاطر علاه 2009 2010 عرفوا ذا الشعب تغلي له الحليب، تنقص له من الحليب، ما تعطيش الحليب، ما دير منه. بصح كره القدم هو اللي غادي تضره. ايا ضربوكم في كره القدم، حفظونا في تاع الضربة تاع ام درمان. قال لك هذا الشعب عنده منتخب وطني جزائري تاعهم لازم فماك تساكريفوه. ايوا صح، وين خرجوا فانيك تعقلوا، خرجوا حتى في الاقصاء تاع الجزائر. وهذه الكلاب خرجوا يكذبوا على الشعب، خرجوا يكذبوا على الشعب، ايذاء الشعب الجزائري، يتلذذون في ايذاء الشعب. خاطر شتم كيفاش حاجة من واحد يولي يطمع فيك يقول لك راني جايبها لك، راني جاي، راني جايبها لك، راني جاي، راني جايبها لك. à la fin شتيديروا à la fin شتيدير لك من بعد، شتدار لك؟ قال لك غادي نفرجوها بالقريبشه. كلوا المقروط، كلوا المشوي دروك، جيبوا المشوي وجيبوا العريضة تغني لكم، جيبوا المشوي وجيبوا العريضة تغني لكم. هذه هي، جيبوا 6 ملايير. قال لك الدجاجة تاكل عندي وتبيض عند جارتي، تبيض في قطر. هذه اللي رانا فيها اليوم، هذه هي الحقيقة. لازم شوف نقول لكم كلمة، لازم لها يعني تضرب، لازم تضرب زلزال كبير في الاتحادية الجزائرية من التالي كاع. لازم زلزال يعني بقوة ما يتصورهاش العقل. لازم كما ربي ما يبغى يسخط على يغير العالم وعالم في الكره الارضيه. ملي كانوا الديناصورات كلش زلزال قوي ربي، ماتوا ذوك الوحوش وجاو ناس وحده اخرين. وصحيح لازم لا كيما هكا في الاتحادية الجزائرية هكا ما نديرو والو على المرض وتزيد عليه المرض الزبل وتحط فوقو الزبل. انا نقول هي ما نديرو والو كيما هكا، انا نقولها لكم. وبالتالي كاع تشوف الناس كيفاش تخدم اصاحبي، ويبغوا بلادهم، يبغوا بلادهم. الناس اللي تبغي بلادها، يعجبني الراجل اللي يبغي بلاده يحافظ على داره. هذه هي خويا. عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معاكم بجديد. واللي مشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم وصحيتو خاوتي.